بسم الله. عاملين ايه طلاب وطالبات سنة أولى إعدادي؟ اللغة الفرنسية. استكمالا للمراجعة إن شاء الله. دي نماذج امتحانات أنا حلتها، اتبعتت لي وأنا حلتها أهي. فهنشوف سوا الحل. كده بيقول الوثيقة اللي قدامي بتيجي وثيقة عليها أسئلة، وبعد كده بيجي أسئلة سيتياسيون مواقف، بعد كده بيكون شوازي الجرامير وجملتين أكمل. فهنشوف سوا. كده بيقول جو مابيل دينا، مصطفى، اسمي دينا مصطفى. جي 11 عندي 11 سنة. جابيت ألكسندري، ساكنة في اسكندرية. افيك ما فامي، مع عائلتي. جي ان فرير، عندي أخ. اي اون سور، وأخت. مون فرير سابيل محمد، أخويا اسمه محمد. il est médecin، هو طبيب. ما سور سابيل هدى، elle est journaliste، هي صحفية. mon père est avocat، بابا محامي. et ma mère Mona est professeur de français أو de français. طيب la sœur de دينا سابيل، يعني أخت دينا اسمها هدى. دينا un frère et une sœur، بالنص كده اهي، أخ وأخت. le frère de دينا est médecin، أخو دينا بيكون طبيب. منى ايه لا مير دو دينا، منى اللي هي مامتها قالت مامير منى، يبقى هي لا مير دو دينا. دينا أبيت قالت أنا ساكنة فين؟ ألكسندري أهي. دينا ديزون فو، هي عندها 11. لو بير دو دينا سابيل مصطفى، أيوة لأن هي اسمها دينا مصطفى، باباها اسمه مصطفى فغي. لا مير دو دينا اي بروفيسور دونجلي، مامة دينا مدرسة إنجليزي. نو، هي مدرسة فرنسي. هدى ايه جورناليست، هدى ايه جورناليست، هدى أختها. ما سير سابيل هدى، الي جورناليست. فري، صح. محمد ايه لو فرير دو دينا، أيوة هي قالت مون فرير سابيل محمد. إلي ميدسان، بيكون طبيب. سؤال المواقف. تي دو موند لور، بتطلب الساعة، فأنت بتقول tu دي كالوريتيل. سؤال عن الساعة، كالوريتيل. ليه ما جاوبتش؟ لأن هو بيقول لي أنت بتسأل فأنت قلت. tu demandes le nom، tu demandes le nom de ton ami، يعني بتطلب الاسم بتاع صديقك، فأنت هتقول له. لما بسأل حد عن اسمه بقول له comment tu t'appelles، comment tu t'appelles. هنا وثيقة تانية بتقول je m'appelle Suzanne، je suis égyptienne، أنا أكون مصرية. j'habite à Alexandrie، ساكنة في اسكندرية. j'ai une sœur، أخت، elle s'appelle كيكو. mon père صبري est professeur، بابايا اسمه صبري وبيكون مدرس. ma mère سامية est pharmacienne، مامتي اسمها سامية وهي صيدلانية. j'ai une amie française، عندي أخت، برضو عندي صديقة، une amie، صديقة فرنسية. elle s'appelle Marie، اسمها ماري. je vais à l'école à 7 heures du matin، بروح المدرسة الساعة 7 صباحا. la mère de Suzanne est، مامتها pharmacienne، صيدلانية. سوزان une sœur، عندها أخت واحدة اسمها كيكو. ماري est l'amie de سوزان، أختها اسمها ماري est l'amie، يعني هي بتكون صديقة مين؟ سوزان. كيكو est لا سور، أختها، أخت سوزان، يبقى أختها هي كيكو وصاحبتها اسمها ماري. ماري إيه فرانسيز، لأن هي قالت إن أنا صديقتي اسمها ماري وهي بتكون فرنسية. سوزان أبيت لوكسور، فو، خطأ، هي عايشة فين؟ ألكسندري. سوزان une amie française، أيوة فري، عندها صديقة فرنسية. سوزان إيه فرانسيز، فو، هي إيجيبسيان. لا مير دو سوزان travaille dans une pharmacie، هي قالت مامتي صيدلانية. ما مير ايه فارماسيان، معنى كده ان هي بتشتغل في صيدلية. ايوه. سوزان arrive à l'école à 7 heures du matin، فغي بتروح المدرسة الساعة 7 صباحا. ايوه. هنا سؤال السيتياسيون بيقول un ami te demande ton nom، صديقك بيطلب منك اسمك، فانت قلت له je m'appelle علي، je m'appelle علي. le matin tu dis، في الصباح انت هتقول bonjour، صباح الخير. un ami te demande، صديقك بيطلب منك que fait ton père، que fait ton père، يعني باباك بيشتغل ايه، فانت هتقول له il est avocat، il est avocat يعني هو بيكون محامي. ton ami te demande، طلب منك où tu vas، رايح فين. tu dis، فانت هتقول له je vais au club، انا رايح النادي. pour demander l'heure، عشان اطلب الساعة او اسأل عن الساعة tu dis، هتقول quelle heure est-il،
quelle heure est-il? À l'hôtel tu dis à ou réceptionniste يعني في الأوتيل بتقول بتقول ايه او réceptionniste بتقول ايه لموظف الاستقبال بقول له je voudrais une chambre je voudrais une chambre. طيب tu demandes à ton ami qu'est-ce qu'il y a dans ta maison ايه اللي موجود في بيته بتسأله ايه اللي موجود في بيته فهو قال il dit il y a 3 chambres il y a 3 chambres يعني موجود 3 غرف. ton ami te demande où vas-tu فانت قلت له je vais au cinéma انا رايح السينما. Elle est française الصفة المؤنثة. j'ai des lunettes لأن هي جمع معناها نظارة بتكون كلمة جمع عشان يعني على أساس إنها عدستين وكده فبتكون جمع. il est secrétaire يعني هو بيكون سكرتير سكرتير يعني وأنا اخترت il عشان فيرب أتر هنا est بتيجي مع il. ندى arrive لأن arrive ده مجموعة أولى آخره er ومع ندى اللي هي ال بيكون آخرها e. qu'est-ce que vous faites qu'est-ce que vous faites يعني بتعملوا إيه. je suis هنا je vais à Paris. tu y as ده فيرب هنا تصريفي أو حفظي للأفعال مع je بتيجي je veux فيرب avoir مع tu y as vous travaillez à Tanta. هنا الجمل الكومبليت وأنا كنت جمعتها في فيديو قبل ده. dans une cuisine في المطبخ بيوجد une cuisinière بيوجد بوتاجاز. le Caire est une ville يعني القاهرة بتكون مدينة égyptienne مدينة مصرية طالما كلمة une ville مصرية تيجي الكلمة اللي هنا une ville مؤنثة تيجي الكلمة اللي هنا مؤنثة. dans une papeterie يعني من مكتبة بيع الكتب je peux acheter ممكن ان انا اشتري des livres لان دي مكتبة بيع كتب. je suis un médecin هنا عايز être un médecin هعملها je suis un médecin habiter Alexandrie فانا هقول j'habite à Alexandrie انا اسكن في اسكندرية. le matin on dit bonjour tu demandes le nom de ton ami tu dis بتسأل صديقك عن اسمه فهتقول له comment t'appelles-tu أو comment tu t'appelles. tu demandes l'heure السؤال ده مكرر كتير فهتقول quelle heure est-il. à la pâtisserie محل الحلواني tu dis هتقول ايه je vais أو je voudrais des bonbons عايز بونبون أو عايز جاتو الحاجات دي بجيبها من محل الحلواني. tu présentes ton ami à ta mère بتقدم صديقك لمامتك هتقول c'est mon ami علي ده صديقي علي. tu as un frère لأن كلمة frère تاخد un. Paris اتفقنا لما هقول une ville هجيب هنا الكلمة المؤنثة فهختار française. il est photographe يعني هو بيكون فوتوغراف. il travaille هو بيشتغل في طنطا أو يعمل في طنطا. qu'est-ce que vous faites verbe faire مع vous faites. je suis avocat. vous avez une chambre عندك غرفة. tu as des enveloppes عندك أظرف. c'est un stylo ده بيكون قلم. dans une cuisine il y a يعني في المطبخ بيوجد قلنا une cuisinière أو un frigo. dans une papeterie مكتبة بيع الكتب لسه قايلينها je peux acheter des livres أو des stylos أي حاجة ليها علاقة بأدوات المدرسية. il faut يجب علينا ان احنا réparer نصلح أو ان احنا نصلح تاني التليفون نصلحه أو نغيره changer. هنا je suis journaliste هنا j'habite à Paris نفس الجمل. هنا la famille de monsieur كريم يعني عائلة مسيو كريم se compose de 4 personnes بتتكون من 4 أشخاص. le père travaille dans une pharmacie الأب بيشتغل في صيدلية à la rue 23 juillet au Caire في شارع 23 يوليو في القاهرة. il va à son travail à 9h du matin يعني بيروح شغله الساعة 9 صباحا. la mère مدام رحاب يعني مامتها أو الأم اللي هي مدام رحاب et professeur مدرسة dans une école préparatoire يعني في مدرسة إعدادي. Mona la grande fille va à l'école avec sa mère يعني عندها بنت اسمها منى هي الكبيرة وبتروح معاها المدرسة اللي في الإعدادي دي. mais هدى ne va pas à l'école ما بتروحش المدرسة elle est petite عشان هي صغيرة.
مسيو كريم عنده بنتين اللي هي منى وهدى، دو في. مسيو كريم فارماسيان، هو قال لي كده ان هو صيدلي او بيشتغل في الصيدلية، فمعنى كده ان هو صيدلي. لا فامي دو مسيو كريم سي كومبوز دو 4 بيرسون، هي مكتوبة نصا 4 بيرسون. مسيو كريم بروفيسور، فو هو فارماسيان. منى فا à l'école، فري منى اللي بتروح المدرسة. مسيو كريم اون في اي ان فيس، غلط، عنده ابن وبنت، لا هو عنده دو في بنتين. مدام رحاب نو ترافاي با، ما بتشتغلش، غلط، هي مدرسة. لا فارماسي دو مسيو كريم اي او كير، صح، موجود في القاهرة، ايوه شغله. كيف مسيو كريم، يعني مسيو كريم بيشتغل ايه؟ إلي فارماسيان، إلي فارماسيان، او ممكن اقول ان هو ترافاي دون فارماسي، بيشتغل في صيدلية. او ترافاي مدام رحاب، بتشتغل فين؟ ال ترافاي، دي الاجابة على فكرة، ال ترافاي، ال ترافاي، بس الان دي زيادة كده اهي. ال ترافاي دون ايكول، يعني بتشتغل في المدرسة. ال ترافاي دون ايكول. طيب بيقول لي اكالور فا مسيو كريم سون ترافاي، في اي ساعة بيروح؟ فهو بيروح 9h du matin. مسيو كريم ترافاي دون فارماسي، بيشتغل في صيدلية. رue، في شارع 23 يوليو 23 جويي. وكير، والكلام الأكمل ده موجود نصا في الوثيقة فوق. دي كده اخر وثيقة هقرأها معاكم، اخر دوكيومون يعني وثيقة. بتقول جو مابيل منى سمير، اسمي منى سمير، جو سوي élève، انا طالبة. جو في à l'école à 8h، بروح المدرسة بتاعتي الساعة 8 du matin صباحا en bus، في الأتوبيس. جي ان كور دو فرونسي à 9h، عندي حصة فرنسي الساعة 9. جابيت à طنطا، أنا أسكن في طنطا. avec ma famille، مع عائلتي. mon père est journaliste، بابايا جورناليست يعني صحفي. il travaille au Caire، يعني هم ساكنين في طنطا وهو بيشتغل في القاهرة. ma mère est pharmacienne، ومامتي صيدلانية. elle travaille dans une pharmacie à طنطا. j'ai un frère il s'appelle عمرو. منى فهختار élève. تاني سؤال بيقول منى فا à l'école، بتروح المدرسة الساعة 8h، الساعة 8. منى انكور دو، عندها حصة الساعة 9. انكور معناها حصة دو فرونسي. لو بير دو منى ترافاي، قلنا ان هما ساكنين طنطا ولكن هو بيشتغل او كير، ترافاي يعني بيعمل. سمير سمير بيكون لو بير ليه باباها ليه؟ عشان هي اسمها منى سمير، يبقى هو سمير ده بيكون لو بير دو منى. منى فا à l'école en bus، صح، vrai. منى habite à Luxor، فو طنطا. la mère de منى n'est pas pharmacienne، هي مامتها فارماسيان، فهي غلط، هي بتكون كده صيدلانية. لو فرير دو منى سابيل، اخو منى سابيل عمرو، فري. منى ابيت افيك سا فامي، هي بتسكن مع عائلتها، صح. دي كده مراجعة سريعة لبعض نماذج الامتحانات. في ناس عندها امتحانات قربت او بكرة او كده قربت يعني، فيا رب تكون بتفيدكم وبالتوفيق. ميرسي.